Un autre type d'exercice, l'exercice d'appariement. قال له زاد exercice d'association اللي هو يعوض les exercices de relier par une flèche. كيما l'exemple نتاع l'exercice numéro 4 في التي نتاعنا. هذا كيفاش نخدموها على hot potatoes؟ c'est en utilisant potato اللي مكتوب عليها Gmach. باهي كالعادة ما تنساوش أول étape تبداو بها هي fichier enregistré sous. في l'exercice هذا احنا عندنا des images. كما تفهمنا من أول exercice إنه إذا كان يبدا عندنا des images في الحكاية on doit tout d'abord préparer ces images là في نفس الدوسي اللي باش نسجلوا فيه الخدمة. Et c'est fait pour moi. Donc on va voir comment appliquer cet exercice. Donc سهل برشا. عندنا une partie لهنا على اليسار هوني باش نكتبوا الكلمات اللي باش نبداو بيهم. دونك نجمو نكتبوا الكلمه كيما نجمو نحطوا بحذاها تصويره كيف نحطوا تصويره هكا هاو وفي الشيره اللي على اليمين باش نحطوا الكلمات اللي لازم يختار منهم التلميذ ولا باش يحركهم. مفيد هذايا البارتي اليمين هي اللي باش تتبدل والبارتي اليسار هي اللي باش تقعد فيكس. Alors on va remplir et on revient. Donc عملنا 3 كلمات كما تلاحظوا كل كلمه والتصويره نتاعها. توا في الكلمه الاخرانيه كتبت étendre باش نحط بحذاها التصويره كالعاده insérer à partir d'un fichier. Donc عندي تصاور حاضرين. هوني اخترت ان يكونوا تصاور الكلهم نفس الطاية صغرت فيهم حطيتهم 50 par exemple. باهي هوني نلتزموا بالاوردر نتاع الكوريكسيون. يعني كلمه اوفرير قدامها كلمه فيرمي وكلمه الومي قدامها كلمه éteindre يعرف لي هذه هي سي لا بون سوليوشن. باش من بعد هو تو معناتها يمشكيهم لنا الكلمات ما نلوجوش عليهم. Alors il y a ici pour l'exportation du résultat عندي deux versions. احنا باش نبداو بهذيا parce que c'est la version la plus dynamique, la version la plus interactive. Je vais vous montrer la différence entre les deux. Donc on commence par la version dynamique. Et voilà, في version dynamique donc حط لي الكلمات من هوني sous forme donc de boutons كلهم. الكلمات اللي ماهوش يتبدلوا هكا خليهم فيكس والكلمات اللي احنا لازمنا نحركوهم باش نحطوهم هوني. alors هو راهو يعمل aléatoirement mais par coïncidence هوني جات j'ai l'ordre هو بيدو d'accord. et voilà هذا بالنسبه للفيرسيون الاولانيه. الفيرسيون الثانيه يا جماعه الفيرسيون الثانيه يا جماعه لهنا كي نكليكيو على الاكسبورتاسيون العاديه. باش نشوفوا واش باش يعطينا توا كريزولتا باش تفهموني. دونك il sera affiché sous forme d'une liste déroulante. اش معناتها؟ يعني باش يحط لنا الكلمات ومن بعد لهنا باش يحط شنو هما لي زوبسيون اللي موجودين باش نختاروا منهم sous forme d'une liste déroulante. par exemple باش نحط بالغلط هنا نعمل كوريكسيون دونك باش يقول لي راه غلط. فوالا هذا بالنسبه للاكسرسيس في ماتش.